Monsieur alaikum, vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Aujourd'hui, جيتكم بريسيت بنينة بزاف. Alors, اليوم نديرلكم un cake aux amandes et glaçage Ferrero. Inch'Allah يعجبكم. C'est une très très bonne recette ou c'est un cake réussi à 100%. لازم تجربوه باذن الله. الوغ شوفوا هنا راني قسمت لكم باش تشوفوا على بالي بلي تحبوا تشوفوا هاد ليتاب. فوالا شوفوا كيفاش جا من الداخل ما شاء الله. هادوك لي زاموند طوريفيي من الداخل فريمون زادوا بزاف البنه ما شاء الله. فوالا الوغ تبعوا معايا لا روسيت بسم الله. Pour la recette, on a 3 œufs, 135 g de sucre cristallisé, 130 ml d'huile, 250 g de farine, 25 g de cacao, 150 g d'amandes torréfiées et concassées. تحبوا ديروهم concassés, تحبوا ترحيوهم مولي بزاف. وعندنا 75 ml d'eau, 2 paquets de levure chimique et 30 g de confiture d'abricot. باش يمدلنا هذيك l'acidité هذيك. Alors هذا c'est un moule à cake en verre. Alors عندكم 25 cm على 12 cm. Alors انايا خدمت بهذا تاع الزجاج ار كوزين هايل ما يلصقش هايل مانيفيك. دوك تشوفوا لو ريزولتا. وإلا عندكم الاخر معليش ماشي مشكل تقدروا تخدموا بهم لي دو داكور. alors بسم الله بدينا بلي زو. لو سكر كريستاليزي راهي معاه لا بانسي سال داخل ما نسيتهاش وبالك تنساوها سي تري امبورطون. ودوكا نروحو نخلطوهم جوست شويه بلو فوي نفتحوا لي زو افيك لو سكر ابري نروحو لو باتور. فوالا باش نخدموا طرافاي بلو رابيد و يجينا ريزولتا شباب. فوالا هنا نزيدو الزيت شوفوا كيفاش راني ندير بوتي ا بوتي باش ما يحبطش لا بريباراسيون ما تحبطش. فوالا تري بيان هكذا كيما راكم تشوفوا سوبر. فوالا تكملوا كامل لا كونتيتي بيان سور. ديروا كامل لي زانغريديون ليكيد. فوالا ميم الماء شوفوا كيفاش راني نحطو بوتي ا بوتي تري بيان. وتكملوا تخلطوا بلو باتور فيتاس ماكسيمال. الوغ هنا كملنا بلو باتور. هنا حبيت نوري لكم لا تيكستور كيفاش تكون قبل ما نديرو لي زانغريديون سيك. تري بيان دوكا نروحو لي زانغريديون سيك اللي هما لا فارين لو كاكاو اي لي زاموند. هنا لي زاموند شوفوا كيفاش حطيتهم ما تحطوش كامل لا كونتيتي على ضربه باسكو لو ميلونج يحبط باسكو كنا طلعناه ديجا افون بلو باتور داكور. شوفوا كيفاش نديرو شغل ايباربيي ان بو بارتو فهمتوني. فوالا تري بيان. و تخلطوا جوست شويه بلو فوي مانويل باش برك تدخلوه. ومن بعد نروحوا لا فارين كاكاو اي لوفور شيميك. الوغ هنا لا فارين انا هنا في هاد لو بول كنت حاطه 300 غرام. تبعوني كنت حاطه 300 غرام ابري ما كملتش لي 300 غرام دونك درت 250 غرام. يعني لا كونتيتي كامله اللي درتها كانت 250 غرام. علاش هي لا كونتيتي تاع لا فارين في هاد لا روسيت تمشي على حساب لا غروسور دي زو. انا لي زو تاعي ما كانوش كبار بزاف وما كانوش صغار بزاف كانوا دي زو موين دونك رفدت لي لا روسيت رفدت لي 250 غرام دو فارين. تقدر نتوما ترفد لكم 300 دونك نتوما شوفوا روحوا ايتاب بار ايتاب باردون روحوا دوسمون ما ترميوش كامل لا فارين على فوا كيما راكم تشوفوا. فوالا رميوها اون دو ولا اون 3 فوا فهمتوني باش ما يغلبكمش لو ميلونج. ودوك تشوفوا كيفاش خرجت لا تيكستور باش تعرفوا وقتاش تحبسوا لا فارين. فوالا الوغ في هاد ليتاب تزيدوا لا كونفيتور باسكو انا كنت نسيتها برك ديروها نورمال ديروها جوست مع قبل لا فارين. فوالا وتكملوا تخلطوا نورمال ماشي مشكل. شوفوا كيفاش. وهنا زدت كملت شويه وحبست كملت خلطت
ومن بعد شفت روحي بلي راني سوا سي بون، سي لا تكستور اللي راني نحوس عليها تاع لو كيك. شوفوا دونك كيما شفتوا معايا درنا لا لوفور شيميك، درنا لو كاكاو اي لا فارين بيان سور، لا كونفيتور كيما كنتو شفتوا كامل لي زيتاب. فوالا شوفوا لا تكستور اللي تخرج لكم. وإلا درتو كاكاو مارون كاكاو مارون ماشي كيما كيديروا كاكاو نوار، كاكاو نوار تنقصوا من لا فارين. دونك اشاك فوا ارميو شويه وشوفوا عينكم ميزانكم. هنا راني بالعاني نوري لكم في لا تكستور بلا اخر، شوفوا بلا ماريز باش تعرفوا لو ريزولتا اللي تحبسوا فيه. فوالا هنا جي بري مون مولا كيك و راني ندير له في لو بور باش ما يلصقليش. دونك ما تسحقوش لا فارين وما تسحقوش بابي كويسون، سي سا. دونك الا عندكم مول ماشي تاع الزجاج ديروا بابي كويسون دو بريفيرونس، داكوغ. فوالا ونحطوا لا كونتيتي كامله. فوالا هنا كنت بيان سور قست لو مول، بيان سور ما تخليوش هذوك لا بات هكاك طايحه، بيان سور لازم تمسحوها اشاك فوا. علاش؟ باسكو لو كان تبقى قطره في لي كوتي هذيك هي اللي تخلي لنا لو كيك تاعنا ما يطلعش. ميم في لي جينواز ميم في كلش في كاع هاد لي غاتو اللي يطلعوا فيهم لو فور ما تخليوش هذاك اللي يطيحوا لكم، القطرات اللي يطيحوا لكم تاع لا بريباراسيون يطيب بهم. فوالا توجور مسحوهم وعاودوا ديروا لو بور باش ما يلصق لكمش بيان سور باسكو كنا مسحناه. فوالا هنا ديروا هكا شغل تخبطوه شويه ماشي حاجه باش يروحوا هذوك لي بول دير ودخلوه لو فور à 180 degrés. يكون لو فور سخون بريشوفي بيان سور. فوالا لو كيك تاعنا خرجناه من لو فور. شوفوا كيفاش تعرفوا الى طاب. هاد ليتاب ديروها كي تكونوا في الفور قبل ما تخرجوها. دخلوا كوردون وتخرجوه. الا خرج ناشف معناتها لو كيك طاب ميم في لي جينواز في كلش. وإلا كان مازالو بلا بات بيان سور مازال ما طابش. الوغ هنا جو في بريباري ان غلاساج فيريرو. الوغ عندنا 230 غرام دو شوكولا او لي مع 60 غرام داموند توريفيي اي كونكاسي، انا درتهم كونكاسي. وعندنا 25 مليلتر دويل كيما راكم تشوفوا. الوغ نخلطوا، نزيد نحطوا دويل على لو شوكولا ونخلطوا. ابري نزيدوا نبداو نحطوا باردون لي زاموند بالعقل. ما لازمش نديروا بزاف، فهمتوني؟ انا هنا كنت حاطه اكثر من 60 غرام وكنت نحط غير بالعقل وخرجت بالريزولتا تاع 60 غرام. فوالا دونك لا ريسيت جات هذاك لو مومون، سي سا. الوغ ما لازمش ديروا بزاف لي زاموند باش شغل ما يتقالش بزاف لو ميلونج. فوالا باش يمشي لنا لو غلاساج فوق لو كيك. فوالا لو كيك كيفاش شوفوا ما لصقش، درت له جوست هكا تنحى. جي بري اون غري. هنا تخلوه شويه يعرق واحد 5 مينوت برك وتنحوه، داكوغ، وتروحوا ديموليوه. فوالا شوفوا كيش ما لصقش. انا وريت لكم بالعاني باش تشوفوا بلي تاع الزجاج ما يلصقوش، ما تخافوش منهم. جوست شويه بور اي سي بون. وانا هنا عاود قلبتو باش نروح ندير لو غلاساج بور لو غلاسي. فوالا ديروا اون اسيات من تحت بيان سور كيما على بالنا وتبداو لو غلاساج تاعكم. فوالا وبيان سور تشوفوا وين ما كانش تزيدوا بيان سور على لي كوتي. هنا تخطوه شويه هكا باش نحيو ليكسي دو شوكولا هذاك ولا ليكسي دو غلاساج. تري بيان. فوالا هنايا جي بري ما سباتول كودي باش نحيه. شوفوا دائما نحيو ليكسي دو شوكولا كيما قلت لكم. هنا راني باش نحطو في لاسيات دو بريزونطاسيون كيما رانا نشوفوا. دونك هنا راني نخمم اسكو نديرو بالطول ولا نحطو هكاك دو كوتي. اي فينالمون خرجت بلو ريزولتا تاع نحطو كيما راهو تو دروا. اي فوالا تري بيان. هنا عندي طلعت كريم فريش افيك دو سكر غلاس باش تكون عندي اون كريم شانتيي بور لا ديكوراسيون. هذا سي لو غوت تاعكم هو اللي يهدر. انا خاطيني انا هذا لو غوت تاعي. نتوما ديروا لا ديكوراسيون اللي راكم حابينها، داكوغ. كيما دائما نقول لكم كل وحده لا توش تاعها. انا هذه لا توش تاعي، نتوما ديروا كيما راكم حابين، داكوغ. تري بيان. الوغ هنا درت دي روزاس تري سامبل سي تو، ما حبيتش نكتر فيه.
على بالكم دائما سومي كيك لا توش تاعها تري تري سامبل دائما نروح لا سامبليسيتي. alors voilà le cake تاعنا très simple réussi et surtout très très bon. alors هنا راني نقسم لكم فوالا. شوفوا لداخل هادوك لي زاموند كيفاش بانوا شوفوا فوالا. alors ان شاء الله لا غوسيت دوجوردي تكون عجبتكم وتقولوا لي رايكم اون كومونتير. ومرحبا بلي زابوني جدد، مرحبا بكم في نوتر فامي، ومرحبا بكم تاني في مي ريزو سوسيو انستغرام فيسبوك مون جروب فيسبوك اللي هو فو روتور افيك سومي كيك. دوك نحطوه لكم كامل هنايا. الوغ تهلاو في روحكم اي على بروشين فيديو ان شاء الله. استناوني. سلام.